في فترة بطالة عالية من الأفضل حجز الوظائف من أجل المواطنين. موافق أو غير موافق؟ صراحة أنا ما عمري فكرت في القضية هذه. قص ديما المغاربة هما اللي على برا هما كيسولوهم علينا دابا. طبعا موافق غير موافق؟ موافقين اكيد طبعا نعم. موافق. هاد ولاد بلاد هما اللي خاصهم يخدموا. انا ماشي كنلقاو يجي برا دابا ويجي عندنا البلاد ويخدم. يعني طبعا اكيد انه نسوي كل شيء على اساس نحسن الدوله ونطور حالنا. راح اكون موافق مع الراي هذا. Absolument, c'est tout à fait d'accord. Quoi que ce soit les emplois, quoi que ce soit le matériel algérien, le produit algérien et tout ce qui est algérien. لازم نتهزوا بعضنا، لازم نترافدوا بعضنا. موافق. وسورتو بور دي بوست كلي. لي بوست كلي غالبا كتلقى فيهم كومباتريوت فرونسي، ألمان. الاشغال المانجيريال بوزيشنز كمان اكيد لازم تكون الافضليه للبناني، لانه برا هيك يعني برا اذا ما عندك ورك بيرميت انت لبناني عايش بامريكا كثير صعب توصل على مانجيريال بوزيشن. وعاد هذيك كيكون داك الامبيونس كريسبي، ما كاينش اون سونتي اورغانيزاسيونيل. المغربي كيشوف واحد اخر اللي في دوله من دوله اخرى هو اللي كيجي كيترأسو. هذا اذا كان احنا تونس عندنا فينومين مزيانه برشا هي استيراد ديال العامله. بعدين ما عندنا مشكله اذا كان في حدا من بلد تاني عنده خبره يساعدنا اوكي، بس مش انه يجوا المواطنين اللي من غير بلدان وياخذوا لنا المناصب ونحن نقعد. وانا عندي تعقيب بسيط هنا، هي على انا بفضل انه يكون فيه خبرات اجنبيه يشتغلوا تحت هالليبيين بالذات فترتنا هذه، يعني يتدربوا وبعدين يكون الأولوية للليبيين، لكن في فترة معينة يفضل إن تجينا خبرات أجنبية من برا وتدربهم. كيف بده الواحد يعطي غيره إذا ما معه هو مثلا ياكل؟ أنا بالنسبة لي غير. وأنت؟ وأنا غير موافقة. موافق. غير موافق. هلا ما بعرف شو بدي أقول هون، لأنه المفروض أقول بركي إنه I agree، بس بحط حالي محلهم. إذا أنا كنت تنقول بغير بلد وكان في تنقول اوقات of high unemployment وانا I'm more qualified than غيري، then I assume انا مفروض يطلع لي هيدا الشغل. So no, I don't think انه مفروض ناخذ الامور بهالطريقه هاليا بقى. في حالة حرب هل انت قابل للدفاع عن وطنك؟ نعم او لا؟ نعم. اكيد طبعا. نعم. طبعا نعم. لا كيف حب بلدي وهيك بس لبعيد لا حندافع عن نفسي مش حندافع على وطني صراحة. اوكي. ويدارهم يحقروا في الألجيرية وانتو تري فيفا الألجيري. انه اكيد كل واحد بحب وطنه وربيان فيه، اكيد بده يدافع عن ارضه اللي هو بيكون فيها. طبيعي في واحد ما يحبش بلاده. والله اللي نحبها تونس نحبها، ندافع عليها زيدا ونلبس كومبا وش تفرق ندافع. بصح ماشي تجينا نكذب. مي وي ماشي غير انا حيقولوا على بالي احنا الجزائريين لا فيريتي. الحاجه المليحه كاع اللي عندهم الجزائريين فوق قضيه الساعه كاين يجبد في الاخر، هذا قبايلي هذا شي باكوا هذاك شاوي هذاك مزابي من الصحراء من وهران البندير وشي باكوا وجواجله. بصح في وقت الضيق قاعد وحده البلاد ديالي قال لك الواحد يموت على بلاده ولا على اولاده. انا نكذب عليك، البلاد ديالي واش ما في داير انا الزاليه بلاد. بيان سور. لا خويا في داري. انا قابل. لا طبيعة الحال ما كنظنش انه شي انسان غادي يفضل انه يهرب ويخليها ولا كاع يشارك انه يخون البلاد ديالو. دازوا الخونه في البلاد وكاينين دابا حاليا كيبيع بلادو بشحال من حاجه، ما عندوش المشكل هو كاع. كنظن الا كانت حاله حرب ندافع على الوطن ديالي، ماشي كنظن متاكد. سا ديبون ضد من. خصنا نعرف العدو. حرب، فما فرق بين الحرب اللي صايره في سوريا وفما فرق بين الحرب اللي في فلسطين زاد معناها. اي بيعطينا بصفه عامه نقولوا حرب باهي، يعني انت حاجه يعني أي تفيدك، يعني انت تدافع ولا يعني حرب معناها جاي عبد معناها جاي باش يغتصب لي الوطن نتاعي ولا باش يخرجني اني
من وطن متاعي ولا باش يشردني، اكيد باش ندافع. اما اذا كان حرب اهليه وحرب كيما تو تشوف سوريا معناها بشار مع داعش ودرا شنو، يعني نفضل اني نخرج معناها من البلاد. let's say yes بس ما بعرف كيف لانه violently no بس اذا في غير طريقه then yes. I don't fight necessarily with guns or stones or whatever, but I fight with words and I don't shut up. هل تفكر في الاستقرار في الخارج؟ في أقرب وقت ممكن سأغادر لبنان، سأغادر في يوم من الأيام، لا أفكر في ذلك حاليا ولما لا، لن أغادر أبدا حياتي هنا. أنا باخد أول جوابين. في أقرب وقت ممكن سأغادر لبنان وسأغادر في يوم من الأيام، لأن إذا ما زبطت أول وحدة سأغادر في يوم من الأيام. ايش بان لكم مشيو دابا؟ أنا مشي دابا. بالنسبة لي في أبسط فرصة Gone with the wind. جاز خليكي. لا والله بدي قاعد. أنا تنقول بأنه سأغادر في يوم من الأيام إن شاء الله. أنا كنقول في أقرب من وقت ممكن. المغرب دابا المغرب زوين، المغرب زوين ولكن ما نقدرش نعيش فيه. كنتخيل راسي كاع غيمون فيه. ولادي كبروا هنا، يمكنش انا ولدي نقول ليه ولدي الكذوب حرام، ما تكذبش، تيخرج برا كنقول ليه احنا المسلمين، قال الله قال الرسول قال، كيخرج اول شوك، كيلقى تناقض تام بين هذيك الهضره اللي كنقول ليه وبين الناس اللي هما سونسي اتر دي مسلمون وكيكذبوا وكيسرقوا وكيهاديو. غير هذاك لو شوك غيخلق ليه بعدا هو واحد غيخلق ليه مشكل في العقيده ديالو اصلا بينه وبين الله سبحانه وتعالى. كان نخوي البلاد يعني انا مغربي عز عليا مغربي ولكن ما نقدرش، جاتني فرصه نقدر نخوي البلاد ايضا. علاش؟ الا مشيت لاوروبا مثلا كاين المستقبل، نقدر ندير المستقبل، انا ما ندير المستقبل الاول، يعني ما كاينش الامكانيات، ما كاينش لي موان. يعني في اوروبا اش كنقولوا اوروبا، انا اي دوله في اوروبا نطيح فيها، ايسلندا، النرويج، مالطا نعيش فيها، يعني غندير فيها المستقبل ديالي. بالنسبه لي الاستقرار في الخارج ما كنحبدوش كاع، وكنقول انه اللي ما دارش في بلاده ما غاديش يدير في بلادات الناس. معناها يبدل مسقط راسه قابل ان يبدل بلاده ويبدل اهله وماليه. فهمت؟ انا اعز دوله عندي تونس، واعز منطقه في تونس مدنين، واعز منطقه في مدنين هي معتمديه بن خداش. اسمنا نحن لبنانيه، راح نروح حيلا بلد ما راح تحس حالك مثل الواحد عايش ببيته. طب راح ياخذ راحته ببيت مش بيته؟ كاين ديسكوردونس فوالا بين الاستقرار والمغادره. شخصيا انا ساغادر، ولكن قطعا باذن الله وحولي وقوتي، مي الاستقرار لا يمكن بالقطعيه باش غادي، بالقطعيه باش غنرجع باذن الله. يعني هل يمكنك ان تكوني سعيده دون السكن في الاردن؟ نعم او لا؟ لا ما انت قلتي ما بدك تغادري ابدا. انا عم بطلع على السؤال، يعني اكيد لا. لا ما بكون سعيد بصراحه، يعني اهلي وتربيت هون، فالواحد ظل حاب السكن هون. نو. لا يمكنك أن تكون سعيدا دون السكن في الجزائر، الوطن الأم. وي نعم، يمكن أن الواحد يكون سعيد، وأنا ممكن نكون سعيد خارج حدود الوطن تاعي. ممكن. وي ممكن. صراحة أنا اللي جربت دابا أكبر مدة عشتها خارج المغرب هي 10 أيام، وصراحة كنت محن. بون؟ وي جو دي اون توت فرانشيز. سبحان الله. إذا ماشي psychologiquement parlant كانت محن. Je pense que être heureux ça ne dépend pas trop من البلاد اللي راك فيها. On peut être heureux لهنا في الجزائر، on peut être heureux à l'étranger, il y a pas de souci. Tout dépend des العوامل اللي هم دايرين بك. المهاجرون نحو أوروبا الباحثون عن حياة أفضل احتمالات يخونون وطنهم، اتخذوا القرار المناسب، سوف يصابون بالإحباط، هم عصريون، ينبغي أن يستطيع الإنسان اختيار المكان الذي يعيش فيه، لما لا، ولكن عليهم أن يرتقبوا العودة إلى بلدهم يوما ما. أنا بحسهم عصريين، يعني خلص ما زبطتش مع الحياة هون، بشوف حاله برا، شنو ممكن دول العرب ما بتساعد المواهب. لأنه أحسن هن يكونوا مبسوطين بغير محل وما يعملوا مشاكل من ما يكونوا موجودين بلبنان ومش مبسوطين.
هم عصريون، ينبغي أن يستطيع الإنسان اختيار المكان الذي يعيش فيه. اختار القرار المناسب. علاش؟ حيت غنمشيو تما غيلقاو اتخذوا القرار المناسب. اسكو بقى انا غيضيع كذب عليك. اتخذوا قرار مناسب ولكن ما خاصوش ينسى بلادو. ما ينساش بلادو، هذه راه حاجه نورمال. يعني نقولوا الثاني والرابع. انا يعني بكوني انا باش نكون يعني منهم الفئه ذي عام الجاي ان شاء الله، يعني باش نهاجر يعني باش نمشي نقرا، مش باش نهاجر، نمشي نقرا في اوروبا، ونطمح يعني باش نواصل دراستي غادي، لكن ان شاء الله زاد نحب نرجع لبلادي بعد ما ناخذ يعني جوست ناخذ من عندهم شهاده كهو. Je trouve que c'est un beau cadeau pour l'Algérie. Qu'un Algérien يروح يجيب l'expérience là-bas et le savoir là-bas ويعاود يولي يخدم بلاده. Ça c'est excellent. Donc émigre, tout dépend de la raison. علاش ودا تروح برك باش تمرمدنا قاعد في بلادك. Ça sert à rien. Je suis vraiment très contre العباد اللي تمشي للأوروب sans qu'ils ont معناها quelque chose en main. احنا لما نسافروا للدول الاوروبيه على سبيل المثال فرنسا ولا، ونشوفوا الناس اللي غادرت الجزائر رايحه الى دوله اخرى، مع انهم على بالهمش رايحين يديروا في هذيك الدوله، ما عندهمش حتى يعني وين رايحين يروحوا، ولا الهدف من انهم يعني علاش راحوا لهذه الدوله. هذا يخليهم انهم يخسروا يعني واش كان عندهم على جال حاجه مازال ما على بالهمش واش فيها. في ناس بعد ما يهاجروا يقعدوا مثلا يذموا في ليبيا ويحطوا في اللوم عليها. لا، حط اللوم عليك انت، حتى كان مثلا انك انت عشت في بيئه فاسده، مش شرط انك انت تقول ترمي الحمل على الدوله، يعني ارمي الحمل عليك انت، يعني تجتهد عن نفسك وبتحقق كل حاجه انت تبيها. يعني سواء كان يعني ما فيش حد يطلع من درجه رقم 1 إلى 10، يعني تبدا انت درجه لعند ما توصل انت في اللي تبيه، حتى لو كانت البيئه فاسده اللي عايش فيها. يعني سوف يصابون بالاحباط مثل ما صابني انا. لا ينبغي على الانسان انه يختار المكان اللي بده يعيش فيه. بس بالنهايه يعني ليه ما يرجع يفيد بلده؟ اللي عاش برا ما رح في يعيش برا كل حياته، رح يرجع على لبنان. وطبيعي يسافروا لانه ما عندهم ادنى مستويات العيش مش مأمنه بلبنان. انا في نظري يتخذوا القرار المناسب، لان بقوه ما كتبقى في واحد البلد اللي كيحبطك واللي كيصدمك واللي يطيح من قيمتك tu vas quitter. واي بديل اخر عطاوه ليك امين ما غتبقاش غيعطيو غير السكن ديالك مقاد وتخدم حتى 18 ساعه في النهار، المهم بعدا لقيتي خدمه و tu vas être payé في la fin de mois, tu le sais، ولا سي ديالك tu sais que tu es immatriculé وعندك حقوقك كامله وميسرة امورك، يعني عارف بان وغتاكل وغتسافر وغتولد وليدات وغتعيش وولادك غيقراو في نفس مدرسه يقرا فيها الوزير ديال هذيك البلاد، يعني ما عندك لاش تخاف. ومرتي بعدا اون فوا كتمشي غيكون عندك الطبيب ديالك خاص بك وفي سبيطار واخا عادي ديال الحومه ديالهم هما، ولكن البازيك ديالهم هما كاع واخا دي ريزوار، ولكن